نكمل الجزء الثاني هنقول الابلكيشن بتاعت التكاملات الخاصه شويه. في كام نوع تكامل خاص كده هندرسه ان شاء الله مع بعض. بيعتمدوا ان انا اجيبهم بالكلوز انتجرال او الكوشي ريزيديو انتجرال. تمام. اول نوع فيشن كده اقدر اجيبه بالطرق بتاعتنا بالكومبلكس. يعني لو انا عندي تكامل من سالب ما لا نهايه لحد ما لا نهايه اف اوف اكس دي اكس. خلاص. يبقى لو انا عندي عايز اكمل الداله اسمها اف اوف اكس بالنسبه لاكس من سالب انفينيتي لحد كام؟ لحد ايه اللي احنا بنعمله؟ بيحصل افتراض كده او نفترض ان انا هعمل كونتور، هاخد كونتور اسمه سي ار. الكونتور اللي اسمه سي ار ده كبير قوي، يعني الراديوس بتاع الدايره دي او الراديوس بتاع نص الدايره دي كبير شويه. ليه؟ عشان يبقى جواه كل سنجلر بوينت. خلاص؟ يبقى انا وانا بختار كده بتبقى الار لارج enough to contain all singular points. يبقى انا جواها لازم يا شباب لما اجي ابدا اشوف هنحل المساله لازم كل السنجلر بوينتس اللي عندي في المساله تبقى جوه المسار ده. يبقى انا لو عندي حتى سنجلر بوينت 100 لازم اعمل الار تبقى اكبر من 100. خلاص؟ بحيث يبقى جواها الايه؟ السنجلر بوينت. فايه اللي احنا بنعمله؟ بنقول ان التكامل على السي لاف زد دي زد لما بنبص هنا كده لو عايزين نكمل الداله على المسار ده عندي كام مسار؟ هتحرك ازاي؟ همشي من سالب ار لار على الاكس بس، صح ولا لا؟ وانا ماشي من سالب ار لار هل في اي واي ولا كله اكس؟ كله اكس، صح؟ زائد تكامل على المسار اللي اسمه سي ار او الباص اللي اسمه سي ار. التكامل ده بعمل فيه ايه بقى؟ بحله عادي، يعني بحط كل زد بكام؟ فاكرين لما كنا بنعمل اللاين انتجرال لما كنت بمشي على نص دايره كنت بحط كل زد ار اي اس اي ثيتا، وبالتالي يبقى دي زد بتساوي كام؟ اي ار اي اس اي ثيتا دي. خلاص؟ يبقى انا دايما كده هقسم التكامل بتاع الداله بتاعتي لجزئين، جزء على الناقص ار لار والجزء الثاني على مسار النص دايره ده او الارك ده اللي اسمه ايه؟ اللي اسمه سي ار. طب لما تيجي تجمع التكاملين دول هيديك التكامل. خلاص؟ منها هجيب مين؟ هجيب ده. واحد يسالني ازاي التكامل ده من ناقص ار لار وانا عايز احسب التكامل من ناقص انفينيتي لانفينيتي. ده اللي انا عايز احسبه يا شباب. خلاص؟ كل اللي انت تعمله تاخد ليميت لما الار تروح لانفينيتي. ساعتها يبقى انت فعلا ده هيقول او هيتحول لده. خلاص كده؟ طيب. تعالى نبدا نشوف ازاي الكلام ده بينطبق في المسائل. لو عايز احسب التكامل من صفر لما لا نهايه دي اكس على 1 زائد اكس. على طول اعرف ان الشكل ده من تطبيقات التكاملات الخاصه. ليه؟ قريب قوي من الشكل ده، صح؟ وكله داله في ايه؟ كل داله في اكس فقط، صح؟ كويس قوي. طبعا الداله دي زوجيه ولا ايفن ولا اود؟ دي ايفن، صح ولا لا؟ مش لما احط اف الاف اكس بتساوي 1 على 1 زائد اكس سكوير، ده معناه ان اف اوف سالب اكس بتساوي 1 على 1 زائد سالب اكس لكل كام؟ لكل تربيع، اللي هي هتساوي 1 على 1 زائد اكس تربيع، اللي هي مين يا شباب؟ اللي هي فعل كامل. كويس كده؟ طيب يبقى الداله دي وبالتالي من حقي هكتبها كده ولا لا؟ ده بيساوي نص تكامل من سالب انفينيتي لانفينيتي دي اكس على 1 زائد اكس. مش لو دي داله ايفن يبقى التكامل بتاعي متماسك حوالين نقطه حوالين محور الصدام، صح؟ يبقى الجزء الموجب هو الجزء السالب. يبقى كأن التكامل ده هو نص التكامل من سالب انفينيتي لانفينيتي. مش كان من سالب ال ايه؟ كان بيساوي 2 تكامل من 0 ل ايه؟ الاف اكس لما يكون الاف اكس ايفن. كويس؟ وبالتالي من حقي احط دي. كويس. كويس؟ ده اتحول لايه دلوقتي؟ الشكل ده اتحول للشكل اللي انا عايز اتعامل معاه. بص بقى بنشتغل ازاي؟ زي ما بقول لك كده عايزين ايه؟ بنحول التكامل لمسار على الزد. ازاي الكلام ده؟ تعالى نبص مع بعض. هو انا لو عايز احسب تكامل هو بالظبط بس هشيل كل اكس احطها زد. معايا يا شباب؟ يبقى اول خطوه بعملها بحسب التكامل الكومبلكس. ايه التكامل الكومبلكس؟ اللي هو نفس التكامل ولكن على زد. تعالوا نبص مع بعض اللي هو المسار ده. لما اجي ارسم المسار ده بتاعي من سالب ار لار والمسار اللي اسمه سي ار، اتفقنا مع بعض من شويه ان لازم الار تبقى كبيره قوي عشان يبقى جواها ايه؟ كل السنجولار بوينت. طيب لما ابص هنا كده السنجولار بوينت بتاعتي كام؟ الاي صح اصفار مقام الاي والسالب اي. كويس. يبقى الزد باي وسالب اي هما دول السنجولار
او السنجولار بوينتس. كويس جدا. دول بيقعوا فين؟ واحده بتقع على واحد في الاي على الواي اكسس، والثانيه بتقع ناقص واحد على الواي من تحت، صح؟ مين التكامل اللي جوه المسار او مين البوينت اللي جوه المسار؟ الواحد. ازاي ده كنا بنعمله بالسكشن اللي قبل اللي فات او حتى نفتكر مع بعض اللي هو الكوش ريزيدي. الكوش ريزيدي ده كنا بنجيبه ازاي؟ مش كان 2 باي اي في سبمشن ريزيديوس صح ولا لا؟ طيب يبقى انا هحسب التكامل ده 2 باي اي في الريزيديو بتاع اف زد و الريزيديو كام هنا؟ مش دي البوينت اللي جوه؟ هل محتاج اجيب الريزيديو بتاع النقطه اللي تحت؟ عشان مش جوه المسار صح؟ طب تعالى نفتكر كنا بنجيب دي ازاي؟ ايه؟ ليه خدنا الجزء اللي جه حضرتك دوت كمل على الجزء دوت الجزء دوت الجزء الواي. ما انت لما تحط الناقص ار انت عايز من الناقص انفينيتي على ايه؟ على اكس. تمام؟ هو كمان ما يجيش بالظبط كده. انت عايز المهم ان انت تجيب الاكس من اوله لاخره. خلاص؟ مش فارق معاك هو شكله عامل ازاي. فانت بتقسم المسار بتاعك من ناقص ار لار وسي ار ايه؟ كلوز بطن. تمام؟ طيب لما نيجي نبص انا كده يا شباب عايز اجيب الريزيديو اف زد واي. طبعا لما ابص على دي كده مش دي بتساوي 2 باي اي، يعني دي اقدر اكتبها كده ولا لا؟ واحد زد ماينس اي زد بلس اي. حد عنده مشكله لو كتبتها كده؟ طبعا دول ايكوال دي زد على زد ناقص اي زد بلس اي. طيب الريزيديو بتاع ده عند الاي هيساوي كام؟ هو ده بول في اوردر ايه طيب؟ مش ده بول في اوردر 1 صح ولا لا؟ طيب البول في اوردر 1 كنا بنقول ليميت لما الزد تروح للاي زد ماينس اي في اف اوف زد صح؟ اللي هي 1 على زد ناقص اي في زد زائد اي. هلاقي ده راح مع ده يبقى الكلام ده بيساوي 2 باي اي في احسب ده كده اي واي يبقى 2 اي صح؟ هلاقي الاي دي راحت مع الاي دي والاثنين راحت مع الاثنين يبقى الكلام ده بيساوي كام؟ باي صح؟ يبقى انا التكامل ده بيساوي باي. حد عنده اعتراض؟ يبقى انا اول حاجه في المساله بحولها لزد وابدا اكملها عادي على المسار ده. كويس. التكامل التوتال ده اللي انا حسبته ليه طريقه ثانيه ولا لا؟ يعني ده بيساوي ايه؟ الباي دي بتساوي ايه؟ زي ما اتفقنا مش لو اتحركت من سالب ار لار على اف اوف اكس زائد اتحركت على سي ار المجموع بتاع المسارين دول يبقى هو المسار بتاع التوتال اللي انا حسبت له التكامل صح كده؟ كويس. يبقى الباي بيساوي من سالب ار لار ومن على السي ار ودي دايما هتشتغل كده يعني كل المسائل. طيب ده اللي انا عايز اجيبه صح ولا لا؟ تعالوا نبص على ده. سي ار ده بتشتغل معاه ازاي؟ شايف ده؟ او بص هنا احسن اللي هو 1 على 1 زي زد سكوير يعني بتحط زي ما كاتب لك كده كل ار بي اس اي في عشان هو ايه يا جماعه؟ لاين انتجرال او ار صح ولا لا؟ يبقى انا هشيل دايما في المسار اللي اسمه سي ار كل زد عندي في المساله احطها ار اي اس اي في. كويس؟ يبقى 1 على 1 زائد ار سكوير اي اس 2 اي في. كويس؟ والدي زد اللي فوق هتساوي كام؟ دايما محفوظه برضه بالتفاضل اي ار اي اس اي. في حد عنده كله مقتنع ان التكامل اللي احنا حسبناه ممكن احسبه بطريقه اخرى ان انا امشي من سالب ار لار وارجع امشي على المسار ده؟ كويس جدا. الطريقتين اللي نفس نحل في الطريقتين؟ لا ما هي طريقه واحده. هي طريقه واحده عشان اجيب ده يعني هحسب ده وبعد كده هجيب ده من خلال الطريقتين ان انا اسويهم بعض. كويس كده؟ طيب تعالوا نبص على الشكل ده يا جماعه كده انا قربت احسب لحد دلوقتي في مشكله؟ طيب فاهمين قصدي؟ الناس معايا يعمل في مشكله. طيب نص ليه؟ لا انا بحسب دي بس الاول. او ماشي ممكن نكتبها بقى على الاثنين الاول. طيب لما اخد ليميت يا شباب عند ار بالانفينيتي ايه اللي هيحصل؟ تعالوا نبص مع بعض. هتلاقي باي على الاثنين بتساوي تكامل من سالب ما لا نهايه ما لا نهايه اف اوف اكس. لا سيبها كده يوسف في الاخر على البسط اف اوف اكس دي اكس زائد اف ده. حد يقدر يقول لي كده لما اخد ليميت عند ار بالانفينيتي ده هيساوي كام؟ ليميت عند ار بالانفينيتي لما يكون درجه المقام اكبر من البسط مش كان ده بيقول للصفر؟ صح؟ يعني مثلا يا جماعه لما كنت بقول ليميت عند ار بالانفينيتي 2 ار زائد 1 على ار تكعيب زائد 4 صح؟ في الكالكولوس كان الكلام ده بيساوي كام؟
طول ما الديجري اللي فوق اقل من اللي تحت كان بيساوي 0. لو الديجري اللي فوق اكبر كان بيساوي انفينيتي. تعال نبص على الشكل ده. مش انا باخد ليميت عند ار بانفينيتي التكامل ده؟ كويس قوي. ليميت عند ار بانفينيتي للتكامل ده اللي هو اي ار اي اس اي ثيتا على 1 زائد ار سكوير. اللي تحت ار سكوير صح ولا لا؟ واللي فوق ار. الديجري اللي تحت ايه علاقتها بالديجري اللي فوق؟ اكبر. يبقى التكامل ده دايما هيقول لي كام؟ هيقول لي صفر. وبالتالي يبقى معايا شباب ولا لا؟ صح؟ يبقى التكامل ده بكام؟ بيساوي واي. ممتاز. يبقى تكامل من صفر لانفينيتي اف اوف اكس دي اكس هيساوي كام؟ هيساوي الرقم ده بس مقسوم على كام؟ بس مقسوم على 2 صح؟ يبقى التكامل النهائي يا شباب هيساوي الرقم ده بس مقسوم على 2. كل الناس معايا ولا لا؟ مش ده هو نص التكامل ده؟ التكامل ده انا حسبته دلوقتي ولا لا؟ مش ده هو اللي انا طلعته لغايه دلوقتي صح؟ يبقى التكامل التوتال اللي انا عايز احسبه في المساله ده اللي انت عايز تحسبه بيساوي نص التكامل ده اللي هو النص. خلاص؟ تمام؟ طيب تعالى ناخد مساله كمان. مساله 12 كلها ايه؟ بتتكلم عن الفكره دي. المساله دي طيب دي اكس على 1 زائد اكس سكوير لكل ايه؟ لكل سكوير. عايز احسب التكامل ده من صفر لحد كام؟ من صفر لحد بقى كام؟ كويس؟ هنشتغل ازاي برضه؟ تعالوا نفكر مع بعض. اول حاجه هحول التكامل لزد واحسبه صح؟ يعني انا عايز اجيب تكامل على مسار مطلق اسمه سي دي زد على 1 زائد زد تربيع كل كام؟ طب ممتاز جدا. 1 زائد اكس سكوير كل طيب خلاص مشكلة خلاص يبقى 1 زائد زد سكوير كويس كده؟ هنا بقى يا شباب ده بيساوي ممكن تقفله مثلا جامد ماشي شكرا. ده بيساوي ايه يا شباب؟ مش ده هو ده ولا لا؟ مش ده زد ناقص اي زد زائد اي وزعت السكور عليه وصلت للشكل ده صح؟ برضه المسار بتاعي هيختلف. ايه هو؟ هتحرك من سالب ار لحد ار على الاكس وهتحرك على الكيرف اللي اسمه سي ار على الواي او يعني هتحرك على الواي. تعالى نبص هنا كده. ايه برضه البوينتس اللي عندي هنا؟ عندي كام بوينت؟ 2 بس. ايه بول اوف اوردر كام؟ يعني عندي هنا اي مرتين وسالب اي مرتين. السؤال بقى السنجولار بوينت اللي اسمها زد بتساوي اي دي بول اوف اوردر كام يا شباب؟ بول اوف اوردر 1 ولا بول اوف اوردر 2؟ كله متفق معايا ان دي بول اوف اوردر 2 متكرره مرتين صح؟ طيب تعالى بقى نحسب لها ريزيديو. فاكرين كنا بنحسبها ازاي؟ كان بيساوي ايه؟ ريزيديو مره واحده. بالظبط اضرب زد واي. تعالى نفتكر مع بعض برضه 1 على 1 فاكتوريال ليميت لما زد تروح للاي دي باي دي زد الفانكشن بتاعته صح؟ عشان هو بول اوف اوردر 2 هعمل تفاضل كام مره؟ مره واحده كويس. يبقى دي على دي زد. بضرب طبعا القوس ده سكوير في ده فيطير بوصل للشكل ده صح؟ طيب تعالى نعمل تفاضل للشكل ده كده. يبقى هيساوي ليميت لما زد تروح للاي تديني كام يا شباب؟ ماينس 1 على زد بلس اي. مش ده انا كده كملت انا اسف ده كده كملت مش فاضل. ده ايه؟ ناقص 2 على زد زائد اي اس 3 صح كده؟ كويس. لما اجي احسب الاي يعني عند زد باي هلاقي الكلام ده بيساوي كام؟ ناقص 2 على 2 اي هول باور 3 صح ولا لا؟ طيب اللي هو بيساوي كام على طول؟ ناقص 1 على بالراحه. طيب ناقص 2 على 8 بسالب اي صح؟ سالب يروح مع السالب وده 4 يطلع 1 على 4 اي. ده الريزيديو بتاعي. حد ما اعتقد هنقول ده؟ كويس. يبقى انا دلوقتي حسبت الريزيديو عند اف زد واي. طيب نفس القصه بقى التكامل الناس معايا في المشكله. التكامل ده عباره عن ايه؟ بيساوي كام؟ ايه ده؟ الليمت سوري الليمت ايه؟ الليمت لما زاد ما انت بتحسب السنجلر بوينت تاخد الليمت عند الزد بقى.
مش انت هنا بحسب السنجلر بوينت عند الاي، فباخد ليميت عند زد بزد نوت، لو دي اسمها زد نوت بتاخد ليميت عند زد لما تروح لزد نوت، معايا ولا لا؟ وتضرب زد ناقص زد نوت اول سكوير في اف زد، وبعد كده تعملها ديريفيتيف. ماشي؟ طيب ده الرول الجنرال او القانون العام بتاع الزد. ماشي؟ طيب يبقى ده 1 على 4. يبقى التكامل بتاعي ده بيساوي كام يا شباب؟ التكامل ده بيساوي كام؟ مش 2 باي اي في الريزيديو، يبقى 2 باي اي في ده اللي هو كام يعني؟ 2 باي اي على 4 اي اللي هو تلاقيه بيساوي باي على 2. كويس قوي صح؟ كده انا حسبت التكامل بالريزيديو. التكامل ده في نفس الوقت بيساوي كام؟ ده التكامل صح ولا لا؟ بيساوي ايه في نفس الوقت؟ لما اتحرك من سالب ار لار لاف اوف اكس، طبعا اف اوف اكس اللي هي دي، زائد لما اتحرك على السي ار اللي هو ده. تعال نعوض مع بعضينا برضه يا شباب، اللي هو 1 اي اي اس، بص هنا كده اي في ار، كل مره هتحط دي زد كده، فبعد انك عرفها يعني خلاص، دايما التكامل على اللاين يعني على 1 زائد ار سكوير اي اس 2 اي ثيتا كل سكوير. هل ده التكامل اللي انا عايزه؟ اي ار ولا عايز ار تكون كبيره قوي بحيث ار تروح لانفينيتي، تحصل تكامل من سالب انفينيتي لانفينيتي، يبقى هاخد ليميت نفس الستيب عند الار لانفينيتي، هلاقي ايه؟ هلاقي ان باي على 2 بتساوي تكامل من سالب انفينيتي لانفينيتي، الداله بتاعتي هي دي اكس على 1 زائد اكس تربيع كل تربيع زائد ده هيساوي كام يا شباب؟ ده بزيرو، ليه بزيرو برضه؟ الديجري اللي فوق بواحد والديجري اللي تحت باربعه صح؟ يبقى زائد زيرو. طيب يبقى التكامل بتاعك بيساوي كام؟ باي على اقسم ده على 2 يطلع بيساوي باي اوفر 4 او باي على 4. هل في حد معترض على الكلام ده؟ كويس اتفضل. لو حد عنده اسئله يقول. دي جمله بس مش فاهمها. انا قلت الار دي بعيد عن الرقم عشان تاخد كل السيجنال كويس. بالظبط. ده فين؟ من ايه؟ ده يعني لاي مساله. يعني اي مساله عندك مثلا هنا فين الستبس اللي احنا خدناها الار بعيده قوي عشان يعني بص هنا مثلا ليه الاي، نرجع هنا ليه الار فوق الواحد؟ يعني ليه عدت ليه الواحد جوه؟ يعني هنا في سيجنال بوينت واحده بس فوق يعني في الوايد انا قصدي ليه المسار ده بقى فوقيها، يعني ليه احتواها جواها؟ هي مش بره، فاهم قصدي؟ ليه؟ عشان الار معديه يعني الريديس اكتر من بالظبط، هو ده اللي انا بقوله بقى. يا شباب بقول دايما ان الريديس بتاعي دائما اكبر من السنجلر بوينت. يعني لو عندك سنجلر بوينت 5 تعمل الار يعديها يبقى فوقيها برضه. فهمت قصدي؟ فعشان كده الار ايه؟ لارج انف تبتدي من سنجلر بوينت. وصلت؟ اتفضل. لازم ايه؟ دايما ده هيساوي في كل الابلكيشن او في كل المسائل. تمام؟ طيب لا هو حته ليميت صغيره. لا مش هنعرف احنا نعرف نعمل تكامل ناقص الفلتر، يعني ده الابلكيشن الايه؟ للريزيديو. فاهم قصدي؟ لازم تكون ايه؟ لو اديها لك قلت هيديها لك مثال الفلتر. طب ناخد سؤال تاني يا شباب. حد عنده سؤال طيب؟ لو تنسيق هنتناقش فيه مع بعض كده بس مش هنكمله للاخر. اكس سكوير دي اكس على اكس سكوير زائد 9 في اكس سكوير زائد 4. هيا يا شباب هنشتغل ازاي؟ احمد اتفضل. السيار ده لا ارك هو كله مسار مجرد، السيار مش مسار. طيب هنشتغل ازاي؟ بنفس الطريقه هنبداها بس مع بعض عشان تشوفوا انتوا متابعين ولا لا. هحسب تكامل على السي صح ولا لا؟ زد سكوير دي زد على زد سكوير زائد 9. تنقش المساله او تنقل المساله زي ما هي بس على الزد مش على الاكس. كويس؟ تعالى امسك ده بقى. ده بيساوي تكامل على سي زد اس 2 دي زد على زد ناقص 3 اي في زد زائد 3 اي في زد ناقص 2 اي في زد زائد 2. كويس يا باشا. هنا مين البوينتس اللي هتكون عندي جوه؟ كله واخد باله؟ يعني هنا الشكل عامل ازاي؟ 2 اي
دي على الواي اكسس كله متفق، و3 اي دي على الواي اكسس، وسالب 2 اي على الواي اكسس من تحت، وسالب 3 اي على الواي اكسس برضو من تحت الواي بزيرو، صح كده؟ كويس قوي. مين البوينتس اللي جوه المسار؟ الاثنين اي و3 اي، وبرضو اخترت المسار بتاعي بحيث ايه؟ بحيث يبقى جواه كل السنجولار بوينت زي ما بنتفق. كويس؟ دايما تختار المسار بحيث يحتوي كل السنجولار بوينت. يبقى انا هنا هحسب كام ريزيديو يا شباب؟ ريزيديو عند مين وريزيديو عند مين؟ عند ال 2 اي وعند ال 3 اي. طيب مش كلهم جول في اوردر كام؟ كلهم جول في اوردر كام؟ مش ده كله باور واحد؟ يعني كلهم جول في اوردر واحد، صح؟ طيب يبقى عند زد بتساوي 2 اي. هيبقى الريزيديو بتساوي كام؟ مش هنخبي ده يا شباب، فاكرين اللي قلناه؟ هنخبي ده ونعوض ب 2 اي، صح؟ هلاقي يساوي كام؟ 2 اي سكوير على سالب اي 5 اي 4 اي. الكلام ده هيجي يساوي اي على 5. كويس كده؟ صح، 4 لا يساوي 4 على 5. تعال نحسب الريزيديو التاني. ده في مشكله يا شباب؟ احسبه ازاي؟ حد معترض على اللي بنقوله ده؟ هخبي ايه واشتغل ازاي؟ برضه بنفس الطريقه هخبي ده، صح؟ معايا ولا حد مش عنده مشكله؟ هخبي ده واعوض ب 3 ار بنفس الطريقه، هلاقي الكلام ده بيساوي كام؟ نحسبه بسرعه. سالب 9 على 6 اي في اي في 5 اي، صح؟ اللي هو بيساوي سالب 9 على 30 اي تكعيب اللي هو سالب اي، يعني تطلع سالب 3 على 10 اي. ما ده يروح مع ده يطلع سالب 3 على 10. ماشي يا شباب؟ طيب يبقى في الاخر التكامل بتاعي بيساوي ايه؟ مش بيساوي 2 باي اي في سمشن ريزيديوس؟ كويس. يبقى التكامل هيساوي ده، لو سمينا ده اي يبقى هتلاقي اي بيساوي 2 باي اي في سمشن ريزيديوس اللي هي اي على 5 ناقص 3 اي على 10. كويس. اللي هي بقى هتساوي سالب 1 سالب 2 باي خمس ناقص 3 على 10. تطلع باي على 10. كويس كده؟ ده التكامل بتاعك. كويس. تطلع باي على، اكد بس معلش، تطلع باي على 10. كويس. باي على 5. في 2 باي. كويس. يبقى التكامل الكلي هيساوي كام يا شباب؟ بس طبعا ما تقولوش على طول، احنا عارفين ان التكامل ده هيساوي كام؟ مش هيساوي نص التكامل ده، بس لازم تعمل ايه برضه؟ تعمل الستبس دول، ان انت تقول ان التكامل بيساوي المسار الثاني ده زائد ده، وتاخد ليميت على الجواب بانفينيتي وتقول ان ده بيساوي زيرو، تطلع التكامل. خلاص؟ يبقى التكامل النهائي هو ده. لو سمينا بقى اي داش، يبقى اي داش هيساوي نص الكلام ده. بس طبعا بعد التو ستيبس احنا عملناهم قبل كده، فبس انا عايز امشي في الايه؟ في الفكره نفسها. في حد عنده مشكله؟ اتفضل. كويس. لو ايه؟ صح. روت اي ليها حلين. هات التو روتس وشوف مين اللي موجود فوق. لو الروتس كلها تحت لو الروتس كلها تحت يبقى الانتجرال ده زيرو، بس ده مش هتلاقيه في المساله دي. كويس. تمام. مش فاهم قصدك، معلش طلع جوه فين؟ يعني دلوقتي روت اي دي بيشتغل على المسار على معوض اي في كويس. الروت بتاع الاي دي حلين. طيب تمام. معوض روت اي هنا مثلا ولا يعني فهمني بس عشان افهم سؤالك. يعني ايه زد مثلا روت زد على سي ماينس كده؟ كويس. هي سيجنال عندها واي. صح. هجيب روت اي. صح. انت عندك كل روت اصلا. انت هنا عندك روت اي. اسمه سؤال كويس. روت اي ده ليه حلين فعلا. انا ما قابلتش الحته دي في الشيت بصراحه، بس روت اي هتجيب الحلين. هتعمل ايه؟ يعني هتجيب ده وهتجيب ده. تمام. صح. واحده كده ثانيه كده. تمام. ساعتها مش هينفع اعمل تقسيم. هل ده معناه ان ده مش هيحصل غير
تمام فهمت. مش ده قصدك؟ انا فهمت حاجه ثانيه. مش انت قصدك ان انا بقول ده؟ لا ما انت يعني ما غريبه اصل لو طالع ده ليه تاني هتاخد انهي واحد؟ فين المسائل؟ طب يعني وريها لي يعني بس الشيت كله ما فيهوش القصه خلاص فيعني ممكن افكرك فيها. ما هو ايوه هو قصده لو الاثنين موجودين بقى مش انت قصدك لو الاثنين موجودين في الابر؟ لا ما لو قلت ده القيمتين بص هو في حاجات لو القيمتين جوه دي اللي غريبه لو القيمتين واحده جوه وواحده بره خد اللي جوه بس ودي اللي ممكن تيجي بقى لكن القيمتين يكونوا جوه طب اخد انهي واحده مش عارف بالظبط فتشوف مين اللي جوه المساوي مين اللي تحت ده اصلا مش تمام بنتعامل معاها دي جايه خلاص حاضر بقى طب احنا هنا مثلا كلنا خدناها السنجلر بوينت الحوالي ده ما ينفعش في السنجلر لا ترفع عادي يعني. طب عندي سؤال جاز راي دوت هيبقى اود ولا ايه؟ ايه؟ لما يبقى في مسألة فيها جاز راي مش كده مش هتبقى يبين ولا مش تبقى ايه يعني؟ يعني الفانكشن مش هتبقى يبين؟ مش تبقى ايه ما دي ليها حل تاني بص يا شباب عشان بس السؤال ده كتير كتير يا جماعه لو عندي تكامل ناقص انفينيتي ده ينفع اشتغل ولا لا؟ ما يعني مفيش مشكله طول ما هو من ناقص انفينيتي لكن لو هو كده دي ما تجيلكش ليه بقى؟ عشان دي مش ايفن فما اقدرش احولها للتكامل اللي هو من ناقص انفينيتي خلاص؟ ده اجابه السؤال ماشي؟ لا بقول لك ده النوع الثاني يا محمد صح؟ بص لسه مش عارف انا هشرحها يعني طيب تعالى يا شباب نبص بقى على التايم الثاني عشان بس نجاوب على اسئله اول نوع خلاص قلناه حد عنده اسئله في تاني انا بشتغل فيه عادي وبكمل تعالى بقى نشوف التايم الثاني عشان ده في كذا حد بيسال لو عايز اكون من سالب انفينيتي حل عليه دلوقتي اف اكس في ساين او كوزاين يبقى ده النوع الثاني اللي هيظهر فيه المشاكل اللي هو ما كانش بيسالها يبقى التكامل هيبقى من سالب ار لار اي اس اي اي اكس في اف اكس زائد التكامل على سي ار يبقى بس كل الاختلاف ان الساين او الكوزاين بحولها ايه؟ اي اس اي اكس تمام؟ عارفين ايه؟ هي الاي اس اي اي اكس دي عباره عن ايه؟ مش كوزاين الحاجه زائد اي ساين الحاجه صح ولا لا؟ يبقى الاي اس اي اكس خلي دي في دماغك دايما كوزاين اي اكس زائد اي ساين. طب الجزء الريل بتاعها ده ولا ده؟ طبعا الكوزاين والجزء الايماجينري اللي هو الساين صح؟ تعالى بقى نحل مسائل على القصه دي عشان هبان فيها محمد الحته اللي تمام؟ طيب تكامل من سالب انفينيتي لانفينيتي نركز مع بعض بقى ساين اكس دي اكس على اكس اس 4 زائد 4 اكس تربيع زائد كويس؟ هشتغلها ازاي المساله دي؟ دي تايب 2 صح؟ كل اللي هعمله ان انا اشيل الساين واحطها في دايره الاي يبقى التكامل ده بيساوي تكامل على المسار اللي اسمه سي الساين بحط ايه يا شباب مكانها؟ بحط اي اس اي زد يعني اي اس اي زد دي زد على زد تربيع زائد زد اس 4 زد اس لا زد تربيع زد تربيع زائد 4 زد زائد 5 كويس كده يا شباب؟ طيب يبقى انا في التايب ده او في النوع ده كل اللي بعمله بحط الساين مكانها اي اس اي اي اس اي زد لما اجي ابص على الشكل ده كده يبقى فاهمين الفرق؟ انا لما بشتغل على الساين او كوزاين دايما بحوله لكومبلكس عارف ليه؟ الساين ده جاي منين كومبلكس مش هو ده؟ اي اس اي زد اللي هو اكس بلس اي واي يتحول تمام؟ يبقى الساين لما لقيت ساين او كوزاين تشتغل فيه واقول لك ليه هيبقى الحل صح اكيد ناس مستغربه تعالى نكمل ونمشي معاك يبقى ده تكامل على سي اي اس اي زد دي زد على دي كام في كام دي؟ الروت بتاعتها سهله ولا صعبه؟ زد تربيع زد 4 زد دي الروت بتاعتها يبقى اسمي زد 1 كده وزد 2 كده كل الناس معايا شباب كل الناس معايا دي سنجلر بوينت صح؟
جبتها ازاي؟ حطيتها اللي تحت زيرو وعملتها على الاله طلعت ناقص 2 زائد اي وناقص 1 او حللتها بالروت. طيب زد ناقص زد 1 زد ناقص ده هو ده ولا لا يا شباب؟ مش زد ناقص زد 1 زد ناقص زد 2 هو ده؟ حد عنده مشكله؟ تعالى نرسم بقى من ناقص ار لحد ار صح؟ دي موقعها عامل ايه؟ ناقص 2 على الاكس واي على الواي صح؟ وفي اختها تحت ناقص 2 وسالب 1. كله معايا دول التو سنجلر بوينتس. مين اللي جوه المسار بتاعي؟ اللي فوق ولا اللي تحت؟ برضه اللي فوق اللي جوه المسار صح؟ طيب دي بول اوف اوردر كام؟ بول اوف اوردر 1 ولا 2 ولا ايه بالظبط؟ كله متفق ان دي بول اوف اوردر 1 صح يا شباب ولا لا؟ طيب يبقى ده بيساوي يعني يا زد اف اوف زد وزد 1 هتساوي ليميت لما زد تروح لزد 1 اي اس اي زد على زد ناقص زد. ليه هتساوي كام في الاخر؟ ما تنساش يا شباب ان زد 1 بكام؟ هي دي اللي هي سالب 2 بلس ار والزد 1 ناقص زد 2 يديني هنا مطرح ده يوقع ده 2 ار. كل الناس معايا؟ لما اطرح ده ناقص ده زد 1 ناقص زد 2 هيجي 2 ار. كويس اللي هو يبقى كده يعني اي اس اي زد 1 تعويض مباشر في الليمت. طيب نوصل لكده اللي هو 2 اي وفوق اي اس كام؟ سالب 2 اي. كله مقتنع ان دي هي دي ولا لا؟ نعملها كبيره ولا الناس شايفه يعني اي اس سالب 2 اي زائد اي تربيع. مش دي اي اس سالب 2 اي في اي اس اي تربيع طبعا دي سالب 1 يبقى ده اي اس سالب 1 في اي اس سالب 2 اي. تمام؟ ده الايه؟ ده الزيرو صح؟ يبقى التكامل بتاعي بعد ما عملت القصه دي يا شباب التكامل بيساوي كام بقى؟ يبقى الاي بيساوي 2 باي اي في الحاجه دي. ايه الحاجه دي؟ هي اي اس سالب 2 اي في اي اس سالب 1 على 2 اي. هلاقي 2 اي راح مع 2 اي يبقى الكلام ده بيساوي باي اي اس سالب 1 في اي اس سالب 2. هل في اي حد عنده مشكله في الرول ده لحد دلوقتي؟ طب ممتاز جدا. باشمهندس هي شرط تبقى عضو ولا مش شرط؟ ايه؟ هي لازم تبقى عضو ولا مش شرط؟ تبقى عضو ليه؟ لا الاول دي بتيجي. لا انا ما قلتش انا عضو ولا ايه؟ ايوه لو كنت الانفينيتي اي حاجه خلاص؟ لما نبص على دي كده التكامل ده يا شباب هو التكامل الاصلي ولا جزء منه؟ يعني هل ده التكامل الاصلي؟ ولا التكامل ده؟ كويس جدا. يعني ده بيساوي ايه؟ مش ده كانه بيساوي الاي اللي احنا حسبناه ده بنفس الطريقه بيساوي تكامل من سالب ار بار اي اس اي اكس على اكس تربيع زائد 4 اكس تربيع زائد 5 زائد تكامل على سي ار ليه؟ اي اس اي زد على زد تربيع زائد 4 زد زائد كام؟ زائد. طيب برضه هنعمل ايه يا شباب مع بعض؟ هنشيل كل زد نحطها كام؟ نحطها ار اي اس اي تي. كل الناس تعمل حاجه باينه. هنا في نفس المنطق هنحط زد بار اي اس اي تي. جميل. يبقى الاي بيساوي تكامل من سالب ار لار اي اس اي اكس زائد 5. التكامل ده هيديني كام في الاخر؟ كله مقتنع ان هو هيديني صفر. ليه هيديني زيرو؟ عشان برضه الجيل اللي فوق اقل من الجيل اللي تحت كالعاده. طيب القصه هنا بقى التكامل اللي انت عايزه هل هو ده؟ بص بقى هي دي الحته بس اللي فيها اختلاف. هل ده هو ده؟ طب ده ايه؟ يعني ده عباره عن ايه؟ ده الجزء الايه؟ الساين ده يعني ده يتفك ازاي؟ تعالى نكتبه كده مع بعض. طبعا لما اخد ليميت عند انفينيتي مش يبقى باي اي اس سالب 1 اي اس سالب 2 اي واحده واحده الناقص ما لا نهايه ما لا نهايه. فك ده كده كوزاين اكس زائد اي ساين اكس على اكس تربيع زائد 4 اكس تربيع زائد 5. كل الناس متفقه معايا؟ كويس. انا عايز هنا الجزء الحقيقي من التكامل ولا الجزء التخيلي من التكامل؟ كله معايا؟ عشان عايز ده الريد بتاع التكامل ولا الايماجينري؟
وصلت لحد ده قلت ان مش ده اللي انا عايزه، ده الاختلاف بس، انا عايز الساين بس. رحت فاكر ده كوزاين الحاجه ده يبقى ساين الحاجه من اول سكشن. نبص على الشكل ده كده، يبقى ساين اكس على اكس تربيع زائد 4 اكس زائد 5 بيساوي كام؟ صح؟ طيب يبقى التكامل بتاعي ده بيساوي ايه؟ مش بيساوي الايماجينري بتاع الحاجات دي؟ صح كده ولا حد اتضايق؟ الايماجينري بتاع الحاجات دي، حد يقدر يقول لي الايماجينري ايه؟ يعني ده باي اي اس سالب 1 اي اس سالب 2 اي، ده يتفك ازاي؟ مش ده كوزاين 2 اي او كوزاين 2 اسف ناقص اي ساين 2؟ فين الجزء الايماجينري يا شباب؟ مش هو الجزء اللي فيه اي؟ يبقى التكامل في الاخر بيساوي كام؟ الاي بتاع التكامل ده بيساوي كام في الاخر؟ باي اي اس سالب 1 في كام؟ في ساين 2. في اي حد عنده مشكله في الكلام ده؟ ايه؟ تكامل على السي ار ايه مشكله؟ ايه؟ التكامل ده ايه مشكله؟ كويس. هيطلع زيرو اهو. مش هيطلع صفر، ليه؟ انت عندك زائد سكوير بلس 4 زائد اصفار. ما انت عندك دايما تجيب لي فوق ده اقل، تجيب لي فوق اقل من كده. ايه مشكلتك فيها؟ تجيب لي فوق اي صح؟ عايز صوتك بس عشان هو كويس صح. انت بتقول ان فوق في اي في اي اس اي زاد يعني؟ اي اس اي زاد على زد سكوير بلس 1 زد بلس 1. اما توقف في كارت كوزاين وساين صح ولا لا؟ ده سؤال كويس. طب ثانية كده بص مش المفروض ده يتفك يا باشمهندس؟ بس ما تبصش عليها كده يعني صح؟ وتحت صح؟ يعني انت لما تفكها للار والثيتا هتلاقي المساله ظبطت. انا فوتها على طول يعني فاهمني؟ بس انت لما تفكها للار والثيتا انت ما بتاخدش ليميت عند الثيتا، بتاخد ليميت عند الار لما تاخد هتلاقي كده صح ولا لا؟ مش عندك الزائد عباره عن ايه؟ ار اي وساين فتشيلها تحطها ار اي وساين يبقى اللي دي برضه اللي تحت فيها ار سكوير واللي فوق فيها ار تمام كده؟ تديك انفينيتي على انفينيتي. بس هل انا بعوض عند الزد ولا عند ار؟ يبقى انا بعد ما اعوض زد ار كيلو ساين ثيتا هلاقي الليميت بتاعتي ايه اتظبطت كده. فلاقي الار الديجري اللي فوق اقل من الديجري بتاعتي عشان بس الناس اللي لو حد قاعد مش فاهم السؤال تمام؟ تعالى نشوف فكره ثانيه. ناخد مساله كمان عشان لسه مش معايا. لما نبص على دي كده يا شباب خلاص نركز ساين اكس على اكس في اكس سكوير زائد اكس سكوير دي ينفع اشتغلها كده
انا ايه اللي انا عايز اشتغله؟ من كام لكام؟ من ناقص انفينيتي لناقص انفينيتي لحد انفينيتي صح؟ بس التكامل ده من كام لكام؟ من 0 لانفينيتي. يبقى لازم تكون ايه عشان اعرف اشتغل؟ لازم تكون ايفن. طب ما تيجي نعمل تشيك كده دي ايه؟ اللي فوق اول اللي تحت اول يعني حط كل اكس سالب اكس هتلاقيها بقت ايفن صح؟ كويس. دي ايفن لازم تعمل التشيك ده في الامتحان بقى هو مكتوب بالتفصيل في السكشن. يبقى ده ناقص تكامل ناقص انفينيتي انفينيتي ساين اكس على اكس في اكس تربيع زائد ايه يا شباب؟ تربيع. ابدا مسألتك عادي بقى كالعاده هنعمل ايه؟ هعمل تكامل على المسار الساين يبقى احطها كده اي اس اي زد على زد فزد تربيع زائد ايه تربيع بالنسبه لزد. مش احنا اتفقنا ان في الحاله الثانيه بنشتغل كده؟ طيب السنجولار بولز كام وكام وكام؟ 0 وايه في الاي وسالب ايه في الاي. فين اللي جوه المسار بتاعي؟ عندي كام سنجولار بوينت جوه المسار؟ 2 صح. مين هما؟ الاي والسي صح ولا لا؟ طيب عندي زد بزيرو. هل بقى في مشكله في القصه دي؟ كلهم بول فولدر كام؟ انا شباب تحكي كام شويه؟ دي هتتفك كام في كام؟ ده هتتفك كده يا شباب ولا لا؟ مش كده يا شباب الفرق؟ زد ناقص اي على طول بقى الحته دي بجازها في الامتحان يعني ما تضيعش فيها وقت. زد ناقص اي زد بلس اي يبقى ده وده وده كلهم بول اوف اوردر كام؟ بول اوف اوردر 1. طيب يبقى احسب الريزيديو عند ده وعند ده. في مشكله بقى؟ هنحسبها بنفس الطريقه. دي ايه؟ قصه بعد القرار. هلاقي في الاخر التكامل اللي عايز اوصل له يعني هلاقي التكامل باي اي عشان بس دي افكار تانية يا شباب عايزين نتكلم فيه. 1 ناقص اي اس سالب ايه في اي خطوه احنا عارفينها خلاص وانت تعرف تكملها هنشتغل معاك. طيب باي اي على الاي تربيع 1 سالب اي اس سالب كام؟ اي اس سالب ايه كويس كده؟ طيب يبقى باي اي على الاي تربيع بتساوي في 1 ناقص اي اس سالب ايه بتساوي تكامل نفس الكلام بيتكرر بنساوي اي ار اي اس اي اكس دي اكس على اكس في اكس تربيع زائد ايه تربيع يا شباب زائد تكامل على سي ار. طبعا لازم الخطوه دي تعملها. تعالى نعملها بالتفصيل بقى في المساله دي. ان هي هتبقى ايه؟ ار اي اس اي ثيتا على ار اي اس اي ثيتا. لازم تعملها ما تسيبهاش. فار تربيع اي اس اي ثيتا زائد ايه تربيع. برضه كالعاده الديجري اللي فوق ايه علاقته بالديجري اللي تحت؟ اقل. يبقى اخد لما اخد ليميت عند ار بانفينيتي. الفكره هو عمال يكررها كتير صح؟ لما اخد ليميت عند ار بانفينيتي ايه اللي هيحصل؟ مش هلاقي ده برضه يقول لي زيرو. هتلاقي في كل المسائل كده بس لازم تعمله يعني. وبالتالي هنا بقى هاخد برضه البارت الايماجينري ولا الريل يا شباب؟ الايماجينري صح؟ اللي هو كام؟ اللي هو ده كله. يبقى الانتجريشن بتاعي بيساوي باي على اي سكوير في 1 ناقص اي اس سالب. ها وصل الفكره بتوعنا ولا حد متضايق؟ ده ابلكيشن سؤال النشر كله بيتكلم عن القصه اللي احنا هنا مع صبري. ها موقع نوعين ايه؟ سيبوا على الاثنين في الاخر صح. ماشي اتفضل. ايه؟ زيدي عند كام؟ عند الصفر ايه؟ من غير اثبات؟ هو اتاكد من الحته دي. لا هو هي في السكشن مش معموله كده. يعني معموله عادي. اصل هي سنجل بوينت في الاخر ليه اسمها هل من غير اثبات؟ يعني عشان المسار طب وسببها يعني ما تسالوش ليه؟ ليه؟ مش كل حاجه ليها اثبات. الجزئيه دي بصراحه مش عايز ابتدي فيها. هو اللي انا عارفه ان اي سنجل بوينت بيشتغل عليها عادي ما بتقفلش عليها. وده اللي احنا بنشتغل بيه عادي طول عمرنا يعني
وده اللي في السكشن برضه. الحته دي اسال فيها دكتور بكره. هل بنقسم على الاثنين دي؟ استقسم الاثنين. خلاص بس حتى الان يعني ذاكرها عادي. طبعا لما يبقى في تعارض يا جماعه بين كلام السكشن وكلام المحاضره دايما كلام المحاضره اللي يتقال. خلاص؟ دايما كلام الدكتور اللي طبعا ليه اولويه. اي حاجه اقولها عكس الدكتور يقولها خد كلامي ده والبيه. خلاص؟ الاثنين دول الاثنين شويه هختلف يعني. وفيهم شغل بس اعتقد المفروض الناس يعني تكون متابعه. الابليكيشن الاول سهل، ده برضه رياضته فيها شويه رخامه بس هو اسهل من اللي قبليها. والابليكيشن الثالث غالبا مش هنلحق نعمل السكشن ده، هيبقى هو بس اللي بقينا ان شاء الله في المنهج. هنلم بقى السكشن يعني باقي لنا سكشنين. السكشن اللي باقي هو الابليكيشن الثالث، حاجه اسمها جيم ذا بلاس او الامبرس ذا بلاس باستخدام الريزيديوز. خلاص؟ فايندينج الامبرس ذا بلاس يوزنج الريزيديوز. ده التطبيق الثالث اللي الدكاتره كلها بتقوله. لو عايز احسب تكامل من 0 ل 2 باي دي ثيتا على 1 زائد سالب. برضه دي من التكاملات الخاصه اللي بعرف اشتغلها بالكومبلكس. يبقى هما 3 تكاملات خاصه او 2 خاصين. هما من سالب ما نهايه ما نهايه اف اوف اكس دي اكس او من صفر ما نهايه اف اوف اكس دي اكس. ده اللي احنا قلناه من شويه سواء معاهم ساين او لا او كوزاين او لا. النوع الثاني ده انا بكون من 0 ل 2 باي ار يعني راشونال داله على داله. راشونال فانكشن يعني حاجه فوق وحاجه تحت. الكومبلكس او الريزيديو بيشتغل معاه ازاي؟ كل اللي بيعمله مش بيخلص من الثيتا. ازاي بيخلص من الثيتا؟ بيقول الزد بتساوي اي اس اي في ان. التعويضه دي اللي اخترعها بتخلص اي مساله. ساعتها يا شباب الساين ثيتا تساوي كام؟ مش الساين ثيتا هي اي اس اي ثيتا ناقص اي اس سالب اي ثيتا على 2 صح ولا لا؟ مش تبقى زد ناقص زد اس سالب 1 سالب 1 على 2. من قانون المباشر بتحصل. طب الكوزاين مش هي اي اس اي ثيتا زائد اي اس سالب اي ثيتا على الاثنين هنلاقيها زد زائد زد اس سالب 1 على 2. يبقى دول في اي مساله من التايب ده نشتغلها. والدي ثيتا هي اي زد اس سالب 1 اللي بص لديهم بره دي جت منين؟ ما فيهاش اختراع خالص. دي زد بتساوي كام؟ كل ده مستنتج يعني يا جماعه. دي اسمها ايه؟ دي اسمها يعني واضح ان دي زد بتساوي اي زد دي ثيتا. يعني دي ثيتا بتساوي ده على ده صح ولا لا؟ يعني اي في زد اس سالب ايه؟ فيها سالب ولا لا؟ فيها سالب طب سالب اي زد اس سالب 1 دي زد. خلاص؟ يبقى الثلاثه دول اللي هتحلوا معايا المساله. لما بيعمل التعويضه دي يا شباب كل مقترع التكامل من 0 ل 2 باي هيتحول لايه؟ دايره يونت سيركل التكامل محور. انت عارف ليه بنعمل القصه دي؟ كل التكاملات دي مش بقى طول الترم بنشتغل فيها او بنتعلمها. ده بنعمله ازاي يا شباب؟ بكام طريقه؟ ايه هم؟ ريزيديوز او كوشي انتجرال فورمولا. طبعا كل الابلكيشنز ريزيديوز عشان اسهل. فده هنحله بالريزيديوز. تعالى نبص ده عامل معاه ازاي. اول مساله دي على الفورمولا بتاعي ولا لا؟ من 0 ل 2 باي وراشونال فانكشن صح؟ راشونال فانكشن يعني حاجه فوق على حاجه تحت. طيب ساعتها هقول ليه زد بتساوي اي اس اي سي وبالتالي يبقى التكامل ده هيتحول لايه؟ مش يا شباب هيتحول دايما لدايره واحد. هشيل الدي ثيتا احطها باللي انا خلاص عرفته ناقص اي زد اس سالب 1 دي زد 1 زائد الساين اشيله واحطه برضه اللي انا عارفه اللي هو سالب اي على 2. لحد دلوقتي في حد مكتئب او تعرفش يقول ده؟ كويس. واضح ان انا عشان اظبط شكل المساله هضرب في كام فوق تحت؟ هضرب في زد اوفر زد. يبقى انا هضرب في زد على زد. يبقى الكلام ده بيساوي تكامل على مضرب زد بتساوي 1 سالب اي دي زد على لما دي تخش بقى تبقى زد ناقص اي على 2 زد تربيع زائد اي على 2. طبعا كده شكلها وحش شويه فعشان اظبط شكلها هعمل ايه؟ هضرب في ايه؟ هضرب في 2 مثلا صح؟ او في سالب اخد سالب اي على 2 عامل مشترك يعني. فده بيساوي التكامل لما كده زد تساوي 1 سالب اي. خليكم معايا اسمه شويه عشان ايه؟ مسطول يعني خلاص؟ سالب اي دي زد على سالب اي على 2 زد سكوير ماينس كام بقى؟ 2 على اي في زد زائد 1 صح كده يا شباب؟
مش عارف في حاجه غلط. دي ساين تربيع انا غلطان معلش. دي ساين تربيع. بصوا يا شباب يبقى دي تربيع. انا استغربت لقيت المساله عدت خالص. صعب تلاقي مساله عدت ارقامها كده. يبقى ده تكامل. المساله كنت هنا غلط. عند المنتهى زد بتساوي 1 سالب اي زد. خلاص يا خليكم معايا. دي زد على 1 زائد. دي كام دي تربيع؟ اصحى معايا شويه. اي تربيع على 4 صح؟ هي سالب ربع يعني. سالب ربع زد ناقص زد أس سالب 1 دي كل تربيع صح ولا لا؟ طيب يبقى الكلام ده بيساوي تكامل على مقياس زد بتساوي 1. نفك بقى العك ده كله اضرب في سالب 4 فوق تحت يبقى 4 اي زد أس سالب 1 دي زد على 4 ناقص فوق كده سالب 4 زائد الاول تربيع الثاني تربيع الاول في الثاني بعكس الاشاره 2 يبقى زائد 2 صح ولا لا؟ نوصل للشكل ده. ممكن عشان ارخص من دي يا شباب اضرب في كام؟ يعني تعالى بص برضه نظبط شكلها شويه. ممكن زد بتساوي 1 نعم ايه اللي غلط؟ انهي واحده يا يوسف؟ صح. طيب كويس صح؟ تعالوا نضرب زد تربيع عشان نظبط الشكل يا شباب. يبقى تكامل نقعد ربع ساعه تعك في الحته الرزه دي. يبقى 4 اي زد دي زد على زد اس 4 ناقص 6 زد كده بقت نضيفه شويه صح؟ زد اس 4 ناقص 6 زد تربيع معلش. طيب ربنا يكون في عونك. يبقى 4 زد على زد اس 4 ناقص 6 زد تربيع. اللي تحت ده يتحل ولا لا يا شباب؟ يتحل بكام في كام؟ كويس زد سكوير ماينس حاجه صح كده؟ طيب هنستعين بقى بالاله برضه. اقول لك في حل اسهل فعلا. بصوا يا جماعه اعمل حاجه اسمها اكمال مربع عارفينها؟ يعني تبقى زد تربيع. عارفين يا شباب قصه اكمال المربع ده؟ مش ده معناه ان زد تربيع ناقص 3 كل تربيع بيساوي 8؟ حد مش فاكر اكمال مربع؟ يبقى انا عملت اكمال مربع. يبقى زد تربيع ناقص 3 بتساوي موجب او سالب جذر 8 اللي هي 2 جذر 2 يعني. عمالين نلعب طول ما احنا شغالين. يبقى زد تربيع 3 زائد او ناقص 2 جذر 2. هل في حد زعلان؟ طيب يبقى زد 1 بتساوي كام؟ 4 جذور عندي صح؟ خلاص على الاقل ازاي؟ ماشي ممكن صح. لا حول ولا قوة. ده الشكل بتاعي خلاص. يبقى دي زد 1 ودي زد 2 ودي زد 3 خلاص. عايز بقى تعملها على الآلة مش مشكلة يا جماعة بس عشان ما كانش معانا آلة وانت عارفين. فهتدي لي 4 زد بتاعتي صح؟ طيب مين فيهم جوه المسار؟ مش هنختلف والله اعمل اي حاجه مش مشكله يعني اعملها كده او بالاله ماشي هنوصل للاربع خطوط كويس. مين اللي جوه المسار بتاعي؟ وغلطت اول مسائل دي الصراحه. يبقى الكلام ده طيب خلاص خليك معايا ركز بقى معايا. مش دول الاربعه نقط اللي عندي او الاربعه نقط اللي عندي زد 1 وزد 2 وزد 3 مين فيهم اللي جوه؟ انا المسار بتاعي دايره ونص قطاع واحد صح؟ كويس تعالوا نبص مع بعض مين اللي اقل من الواحد ده جوه صح؟ مين اللي اقل من الواحد؟ ده اكيد مش اقل من الواحد ده برضه
وايه كمان؟ طبعا ده برضه التاني ده جوه صح؟ احسبها على الاقل تطلع اقل من الواحد ده زد 2. هل في حاجه كده اصلا؟ زد 4 سالب 3 زائد 2 الجذر ده جوه برضه؟ ده جوه بس كل ناحيه ثانيه. ده زد كام؟ ده زد 4 تمام؟ يبقى هنا عندي كام بوينت جوه السنجولار؟ نفس الكلام بيتكرر. واضح ان الريزيديوز السكشن بتاع الزد ده مهم قوي عشان مبني عليه كل الابلكيشنز اللي بنتكلم فيها. طيب يبقى زد 2 وزد 4. تعال نحسب الريزيديو ده ونحسب الريزيديو ده. هو شباب زد 2 ده بول اوف اوردر كام؟ اسمع بقى معايا شويه معلش. زد 2 ده بول اوف اوردر كام؟ بول اوف اوردر 1 صح؟ طيب يبقى 4 اي زد 2 على زد 2 ناقص زد 1 زد 2 ناقص زد 3 زد 2 ناقص زد. انا خايف اعوض طبعا عشان ما اقعدش بقى اخر السكشن. ايه؟ لا مش هتيجي ازاي يعني؟ هو الدكتور يعني كان ايه لو في انا عايز اشوف ده بضرب فيه فوق يعني ما هو ده اللي احنا بنعمله. هو كان بيقول تعويض حد يختار حاجه عشان انا خلاص اتصلت يعني. زد 2 على زد 2 ناقص زد 1 دي نعوض ازاي؟ عايزين تعويضه سهله يعني كده معانا الاجابه بس نفكر في تعويض سهل. حد يساعدني؟ عايزين نعوض التعويض ده رخم قوي. بص بنسيبهم على 4 سايب الستور سايب الاربعه ستور على الاقل واشتغل كده صح؟ هتطلع ايه؟ يا نهار ابيض. هو برضه نفس القصه تقريبا مع عملت سكشن ما عوضش بارقام عمل ستور وطلع رقم. هنعمل نفس الكلام مع زد 4 يا شباب. ريزيديو زد 4 الكلام طبعا ليه ميزه وعيب يعني. ليه ميزه ان هو سيستماتيك وسهل بس رياضته محتاجه شويه مجهود. فيا ريت بس الناس تتمرن على الكلام ده ان هي تحلها. بس كافكار مفيش افكار يعني خلاص. يبقى ريزيديو يساوي كام؟ سالب 0.08. يبقى التكامل بتاعي بيساوي كده. مش 2 باي اي في سمشن ريزيديو يا شباب. يبقى 2 باي اي بده زائد. ايه بيطلع بيساوي تعالوا نشوف مسألة تانية أخف شوية. ما كانش بقول لها دي بس معلش. فيها مشكلة ولا الناس معايا؟ هي بس الحاجات اللي أنا بفوتها وأنا ماشي التعويضات. فزي اختراع ميثود كويس تعمل ستور للأربع فاليوز الرخمة دي وبعد كده تعوض بيهم هنا على الآلة تطلع إيه؟ تطلع الحل بتاعك. كويس اللي هو طلع الرقم. طيب تعالى ناخد سؤال تاني. دي طبعا دي مسألة 11 يا شباب. طيب لما ابدا ابص على كده دي ثيتا على 1 زائد ايه كوزاين ثيتا ومديني ان المقياس ايه اقل من الواحد. هشتغلها ازاي؟ دي سبيشال انتجرال ولا لا؟ المساله دي سبيشال انتجرال صح؟ اللي هو من صفر ل 2 باي دي ثيتا على 1 زائد ايه كوزاين ثيتا تمام؟ طيب هعمل التعويضات بتاعتي كالعاده. المسائل كلها في الطريق ده نفس الكلام. يبقى هيساوي تكامل على مسار مغلق اسمه مقياس زد بتساوي 1. هشيل الدي ثيتا واحط اللي بيساويها اللي هو كام؟ سالب اي زد اس سالب 1 دي زد على 1 زائد اشيل الكوزاين واحط اللي بيساويها. لحد دلوقتي مش في حد متضايق؟ لو حد واقف في حاجه بيبقى طيب هضرب في كام فوق وتحت عشان اسهل الدنيا؟ هضرب في كام فوق وتحت؟ هضرب في زد على زد صح؟ الكلام ده بيساوي سالب اي دي زد على اسحب الايه على الاثنين دي بره خالص. ولا ده كسبها
صح كده يا شباب؟ ماشي؟ تعالى نسحب يعني الاثنين عامل مشترك في البر. يبقى تطلع يعني الاثنين فوق. ودي تبقى كده. كويس كده. زد سكوير زائد 2 على اف زد زائد. حد متضايق من الموضوع ده؟ بكلم نفسي ولا الناس معايا؟ طيب السنجولار بوينتس ايه هنا؟ ايه السنجولار بوينتس؟ دي لازم اعملها على الاله. على الاله ايه؟ لازم اعملها قصدي على الاله. لازم اعملها بالقانون العام صح؟ ايه القانون العام؟ سالب بي بلس اور ماينس روت بي سكوير ناقص 4 1 في 1 على 2 صح؟ هلاقي زد بتساوي اسحب ده عامل مشترك يطلع 2 على ايه؟ يبقى آلة جذر 1 ناقص 4 اي سكوير 1 ناقص اي سكوير على 2 تلاقي الاثنين واحد يطلع شكلها كده في الاخر سالب 1 على ايه؟ 1 زائد او ناقص جذر 1 ناقص ايه؟ طيب كويس كده يا شباب؟ ده الشكل ايه؟ اللي هظهر لي في الاخر اللي هو سالب 1 على ايه؟ موجب او سالب كام؟ ده الحل صح؟ طيب الفاليوز اللي عندي اللي هي سالب 1 على ايه موجب او سالب جذر 1 ناقص اي تربيع تمام؟ مين اللي فيها جوه المسار ومين اللي فيها بره المسار؟ حد يقدر يستنتج معايا او يقول؟ ها يا شباب؟ مش وصلنا لحد هنا؟ 4 بس اللي شغالين انا نصف شويه ها؟ سالب 1 على ايه بلس وماينس روت نتكلم كده نتفق ها؟ ايه اللي هتبقى جوه؟ مش هنا المقياس اللي هي اقل من 1 يعني اللي هي اقل من 1 صح؟ طب لما اجي ارسم المسار بتاعي يبقى 1 وسالب 1 فوق 1 وتحت سالب 1 صح؟ كويس مين يعني هي الايه اقل من الواحد ولا اكبر؟ لازم الايه اقل لما الايه تكون اقل من الواحد يبقى ده موجب ولا سالب؟ ده موجب صح؟ موجب قريب من 1 صح؟ وده سالب 1 على ايه؟ يبقى لو سميت زد 1 كده يعني ده زد 1 وده زد 2 مين يا شباب اللي جوه ومين اللي بره؟ يا راجل السالب ده جوه ازاي؟ ده ليه اقل من 1 لما يتقلب يبقى اكبر من 1 يعني يبقى سالب 1 وحبه مثلا لو ليه ده بنص مثلا مش تبقى سالب 2 وحاجه وسالب حاجه يبقى ده سالب الزد 1 هو اللي هيكون جوه واصله الفكره يا شباب؟ طيب حط رقم بس حط نص مثلا 1 تمام؟ طيب يبقى الزد 1 هو اللي جوه تعالى نشتغل بقى عادي فيديو ده ناقص ده هلاقي السالب راح مع ده يبقى 2 الروت صح ولا لا؟ يعني ده سالب اي 2 على ايه؟ على 2 الروت يطلع في الاخر ده الحل بتاعي ناقص اي على ايه في روت 1 ناقص اس يبقى التكامل ده بكام؟ لو سمينا ده اي مش بيساوي 2 باي اي في ده صح ولا لا؟ يبقى هيساوي 2 باي اي في ده يبقى 2 باي على ايه؟ في روت 1 ناقص ده التكامل النهائي يا شباب 2 باي ايه؟ 2 باي على ايه؟ في روت 1 ناقص ايه؟ كويس كده؟ طيب حد عنده استفسار؟ يبقى احنا تاني بنعمل ايه؟ بنعمل الثلاث تعويضات دول نعوض نلاقي نفسنا دايما لازم نعمل سنجولار بوينتس نلاقي حبه جوه وحبه بره خلاص ونكمل عادي طيب ناخد سؤال كمان هل ده ينفع يا شباب يتعمل؟ هل ده ينفع يتعمل؟ هل ده ينفع يتعمل؟ من صفر لفاي؟ انا اللي بعرف اعمله بحسب التكامل من كام؟ من صفر لحد 2 باي صح كده؟ طيب ده من صفر لباي يبقى لازم تكون الداله ايه برضه؟ اقول لكم ايه؟
ايفن صح؟ طيب هنا دي ايفن ولا اود؟ ايفن وبالتالي دي بس الفكره البسيطه صح؟ ان دي ايفن يبقى ده نص التكامل. نعم ليه؟ هو ازاي يبص من صفر كده كده بنقصها حوالين اكس انت عندك الفانكشن ايفن يبقى دي نص التكامل اللي هو من 0 لحد صفر. ايه؟ نص التكامل من ثالث واي ماينس باي باي صح؟ ما هي دي حته خدتوها فريد السنه اللي فاتت لما يكون عندك من 0 لحد باي دي ثيتا على ايه زائد كوزاين ثيتا بتعمل ايه؟ ده بس يعني هي يعني ايفن اراوند ايه يعني؟ هي مش ايفن بمعنى كده يعني اف اكيد دي انت خدتها يعني اف اوف باي ناقص ثيتا لما كنا طب انا عايز اسال خدت الهارمونكس في الفورير ولا لا؟ اللي هي اود ساين واود كوزاين وايفن كوزاين مش كان ليه تشيك بتعمله كان هو اف اوف باي ناقص ثيتا بتساوي لو ده اتحقق يبقى ده بيساوي نص تكون من صفر لحد 2 باي دي ثيتا على ايه زائد كوزاين ثيتا كل ايه؟ كل كده هتلاقي ده متحقق في المساوي كويس كده؟ طيب وبالتالي يبقى ده نص تكون من صفر ل 2 باي دي ثيتا على ايه زائد كوزاين ثيتا كل ايه؟ كل كده هنا طبعا بصوا يا جماعه عارف ان في ناس معنى ايفن بس ان هي كده يا شباب عشان بس في ناس دماغها كده دي كده ايفن ولا لا؟ هي طبعا انا قلت حاجه غلط رياضيه يعني هي مش ايفن هي سيمتريك اراوند الباي يعني اراوند اكس بتساوي باي اللي هي ايفن بس كانها شبه الايفن بس عند الباي يعني عشان تفهم غلط خلاص يبقى ده اللي قصدي عليه يبقى اف باي ناقص ثيتا بتساوي يبقى ده نص تكامل من صفر ل 2 باي دي ثيتا على ايه زائد كوزاين ثيتا كل ايه؟ كل تربيع تعالى نحسب دي برضه يبقى ده بيساوي نص تكامل على مقياس زد بتساوي 1 شيل الدي ثيتا وحط اللي بيساويه حد يقولها لي بقى بكام؟ ها يا جماعه ناقص واي واشتغل رياضتك بقى عادي صح؟ ايه زائد كل المسائل نفس القصه هربع واشتغل تعالى نعمل خطوه اختصار كده ايه هي؟ هنوصل للشكل ده صراحة مسائل المسألة 11 فيها مسائل الرياضة بتاعتها عقيمة جدا يعني فيها كمية خطوات فظيعة يبقى زد على زد أس 4 زائد ايه زد تكعيب زائد ايه 4 ايه تكعيب زائد 2 زد تربيع هتلاقي الرياضة رزلة زائد 4 ايه زد تربيع دي عايزين نحللها خلاص ما بقاش فكر لكن رتم كرياضة يعني دي تتحلل ازاي؟ شوف اللي هي اف اوف يعني كانت واحدة منهم يعني اف 2 باي ماينس ثيتا بقى سيمتريك حوالين نص الفترة اللي هي فاقدر اقول ان ده من صفر لصفر تمام؟ ده قصدي يعني فهنبص على الشكل ده كده دي نحللها ازاي يا شباب؟ دي نحللها ازاي؟ رخم انا عارف برضه يعني هنجمعها ازاي يعني فاهم شكل برضه لازم شويه بص يا جماعه هعمل كده ركز معايا شويه بص انا بعمل ايه يا شباب اسمع الحته دي بس عشان ممكن تضايق في مسألة السكشن. الأربعة اي زد تكعيب قسمتها حتتين، 2 اي زد تكعيب و2 اي زد تكعيب. والاثنين زد تربيع فكيتها زد تربيع وزد تربيع. والاثنين اي زد فكيتها برضه 2 اي زد و2 اي زد. كويس؟ ماشي؟ بعد كده اروح اعمل ايه؟ ابقى اخد كل 3 خيوط مع بعض، تلاقيها مش كويس يعني. هاخد كل 3 خيوط مع بعض، اخد دي مع دي واخد دي مع دي 3 ترمات واخد ده مع ده. هوصل لايه يا شباب؟
معايا؟ ده اسمه تحليل بالتقسيم على فكره لو فاكرين يعني، بس لو حد مش فاكر دي بشرحها. هنا هاخد زائد التربيع على المشترك يبقى لي زائد التربيع زائد 2 اي زد زائد 1، وهنا هاخد زد على المشترك يبقى لي زد تربيع زائد 2 اي زد زائد 1، وهنا دي زي ما هي في 1. كويس؟ دي 2 اي زد. كويس يا شباب؟ هلاقي ده اتكرر تاني عشان بس الناس وهي بتذاكر ما تسرحش فيه. انا بس دي خطوه تحليل بالتقسيم، ماشي؟ ان انا اقسمهم مع بعض. اديني قلتها مش عارف الناس فهمتها ولا لا، يبقى ده الشكل بتاعي. هوصل لايه بقى؟ هوصل ان دي زائد تربيع زائد 2 اي زد زائد 1 هتوصل لكده في الاخر. ده زائد تربيع زائد 2 اي زد زائد 1 لكل تربيع. خلاص؟ طيب يبقى دي ايه يا شباب؟ يبقى دي ايه يا شباب؟ زائد تربيع زائد 2 اي زد. هو انا بعك العد ده كله ليه يا شباب؟ بتوهك معايا في الرياضه دي ليه؟ عشان اجيب ايه؟ عايز اسمع كده. اجيب الزيروز اللي هم السنجولار بوينت، صح ولا لا؟ طيب هنا السنجولار بوينت كام وكام؟ مش همسك دي حللها، صح؟ بالقانون العام برضه سالب ايه موجب او سالب جذر 4 ايه تربيع ناقص 4 على 2. خلي كده صح. تطلع ايه بلس وماينس رول شبه اللي قلناها من شويه. زد بتاعتي في ناقص. دي متكرره كام مره؟ متكرره مرتين، صح؟ كويس. برضه جوه المسار بتاعي اللي هو 1 هلاقي واحده معايا وواحده مش معايا. كويس كده؟ مين اللي معايا ومين اللي مش معايا؟ بنفس الفكره. الايه هنا اقل من 1 برضه. كويس؟ يبقى دي معايا الايه اكبر اسف من 1. دي معايا دي اكبر من 1 بسنه ودي سالب حاجه اكبر من 1، صح؟ هلاقي واحده جوه بنفس الفكره يعني عشان بس ما نعرفش مين فايت ايه. واحده جوه واحده بره احسن من الزيت اللي جوه واضرب في بره. كويس كده؟ ما انت واحد فوق تبقى جوه. ايه؟ دي مش ماينس ايه بلس روت ايه سكوير ماينس 1. دي اللي هتبقى جوه. ودي والزيت التاني اللي كلها شباب معلش دي جوه دي ولا بره؟ سالب وسالب. هات دي جوه دي وش بره، صح؟ حلو. الثانيه بقى دي اكبر من 1 دي اكبر من 1، صح؟ ودي سالب ايه يعني؟ دي اكبر من ايه ولا اقل؟ دي ايه علاقتها بالايه؟ اقل من الايه بحاجه بسيطه. ودي سالب ايه؟ يبقى دي قريبه من سالب 1 بس اصغر فيه. تبقى جوه. خلاص كده؟ بص في الحالات دي عوض الرقم عشان ما تقلبش نفسك. حط الايه بواحد ونص مثلا هتلاقيها شغاله. خلاص؟ حط الايه باي رقم اكبر من 1 هتلاقيها شغاله. ان دي جوه ودي جوه. تمام؟ طيب مسألة أخرى. شايف آخر صفحتين تحت خالص؟ آخر صفحتين كمان. السطر اللي هو مش الأخير ده. في حاجة غلط؟ لا زي كده. خدت 2 إذن. خلاص أنت بتنقل خدت 2 إذن. هي مكتوبة في تفصيل السكشن. 2 إذن. طيب. دي اخف شويه، دي اسهل شويه. ساين ان ثيتا على ساين شيء ده رخم بصراحه يعني. سؤال 11 ده رياضته رخمه بس لازم انت تذاكرها عادي كده. انما انا كنت عادي في الارقام في الحسابات انت لازم تذاكر الكلام ده خلاص. ساين ان ثيتا على ساين ثيتا دي ثيتا ومن صفر ل 2 برضه دي على الشكل ولا لا؟ دي على الشكل صح؟ يبقى اعمل ايه؟
مش دي على الفورم بتاعت السبيشال انتجريشن رقم 2 اللي هو راشونال كويس. يبقى برضه هعمل تعويضات نفس الكلام بيتكرر. يبقى ده زد اي اس اي ثيتا. يبقى التكامل ده يساوي تكامل على مكان زد بتساوي 1. ركز بقى في الحته دي. ده تديك ايه يا شباب؟ يعني قول لي اي حاجه بقى صايع على هو انت ما قلتش كده؟ صايع ايه ثيتا صح؟ يساوي كام؟ زد باور ان ناقص زد اس سالب ان صح ولا لا؟ على ساين ثيتا اللي هي سالب اي على 2 زد ناقص زد اس سالب 1. هل في حد زعلان من اللي بقوله ده؟ ايه ده؟ صح. ماشي؟ خرج العكس ده كله. بصوا يا شباب هتبقى زد اس 2 ان ناقص 1. عملت ايه؟ عملت ايه؟ سمعني يا حاج. عملت ايه؟ دي كام؟ صح؟ ماشي. اضرب في زد فوق وتحت عشان تتظبط. تبقى زد تربيع ناقص 1 تمام؟ وفي فوق اي زد دي زد. وفي بره ثابت برضه اسمه سي مش هنختلف عليه. طيب في حد عنده مشكلة؟ طيب لو ما حدش عنده، لو حد عنده مشكلة مش مشكلة. يبقى زد اس 2 ان ناقص 1 دي زد على زد اس ان زد تربيع ناقص 1. دي نعملها في البوزيشن ازاي؟ مين البوينتس اللي جوه مين البوينتس اللي بره؟ نعم؟ نعم يا استاذ. مين اللي ما فيهاش ايوه بقى دي بقى ماشي. اتاكد من الحل الرابع. يا جماعه انتوا ليه بصوا يا جماعه لو في غلطه اي على 2 ناقصه اي على 2 زائد معلش فوتالي يعني مش دي الكلام لما تيجي تذاكر وتلاقي اي على 2 مختلف عن دي يعني دي غلطه بسيطه صح ولا لا؟ معلش الدكتور ما بيعديهاش انت عديها. يبقى زد اس 2 ان ناقص 1 على زد اس ان زد ناقص 1 زد كويس. هنا في عندي كام سينجولار بوينت؟ عند الزيرو وعند الواحد وعند السالب 1 صح؟ طيب دي بول اوف اوردر كام؟ لا غلط دي عند زد الزيرو بول اوف اوردر ان صح؟ وعند زد بواحد بول اوف اوردر 1 وعند زد سالب 1 بول اوف اوردر 1. تعالى نكملها الاكس. يبقى هتساوي كام يا شباب في الاخر اللي زي دي؟ ايه؟ هنقعد نفضل فوق وتحت يا جماعه. يعني ايه؟ يعني بص مش كل متفق بقى تبقى كده يا شباب. زد ناقص 1 زد زائد 1 وهضرب زد وزد بس ولا هشتق ان ناقص 1؟ ان ماينس 1 صح؟ بنفس القانون يا جماعه. 1 على وفي بره 1 على ان فيكتوريال ماشي. دي لما اشتقتها ايه اللي هيحصل؟ صعب قوي شويه. هتديك سالب 1. ليه صعب؟ ايه؟ في حل تاني؟ في حل تاني. فكها ازاي؟ ازاي دي؟ بص يا جماعه اعملها اكسبانشن يعني زد اس سالب ان في زد اس 2 ان ناقص 1 في زد تربيع ناقص 1 اس سالب 1 صح ولا لا؟ مش دي تتفك يا شباب؟ تتفك ازاي؟ وخلصها يعني. يبقى زد اس سالب ان في زد اس 2 ان ناقص 1 في كام؟ مش دي 1 زائد زد تربيع زائد زد اس 4 لحد زد اس 2 صح ولا لا يا شباب؟ ماشي؟ وفي سالب بره طبعا. خد معامل زي ما اتعلمنا، خد معامل كوفيشنت. ده صح برضه؟ خد كوفيشنت صح؟ يبقى لو انت زعلان من الليمت تعملها دي. ماشي؟ سواء بالليمت او سواء بالليمت صح. تمام؟ هتطلع في الاخر الكلام ده بيساوي كام؟ معامل زد اس سالب 1. اضرب دي في دي يا جماعه. بص
زد اس سالب ان في 2 ان تبقى كده ودي تبقى كده صح؟ ماشي؟ وابدا اضرب دي هنا ايه اللي هيحصل؟ فين زد اس سالب 1 تيجي منين؟ سالب ان ناقص 1 سالب ان ناقص 1 صح؟ مش هنشوف ماشي في حاجه مش مظبوطه. بص يا فندم هنا بتزيد ماشي انا هبص على الحاله بتاعت معلش يا جماعه في حاجه غلط. طب نحاول نحلها احنا دلوقتي كده. نحاول نحلها. كبر دماغك يعني. كبر دماغك. معلش الواد معصب زد استاذ ان ناقص 1 دي زد على زد استاذ ان زد ناقص 1 زد خلاص. طيب فتجيب منها زد صح؟ تعمل نفس الكلام عند الواحد تحسبه